عدنا من جديد، 8 و23 دقيقة على Cap FM. مازلنا مواصلين معكم ب les bons plans، اليوم spécial réveillon. بكري شوية حكينا على حوايج رجال، توا باش نهزوكم لحوايج نساء. البوتيك اللي نحبوا برشا الحقيقة واللي تلقى فيه النساء، الرجال، الصغيرات، العائلة الكل تتلم في adresse واحدة. اليوم نحكيو على سترانو. سترانو تتمنى لكم عام مبروك. ايا توا نحبكم تزيدوا في الصوت، ديما تقولوا وين les bons d'achat، وين الكادوات. eh ben توا ركزوا معايا بالكدا بالكدا. سترانو، خلينا نفكر اللي تلقاو فيها اللي في بالكم الكل، من حوايج نساء، حوايج رجال، صغار، من البنات للاولاد. كانت تلوجوا في حاجة نتاع كل يوم simple chic موجود، كانت تلوجوا في حاجة présentable للخدمة كيف كيف موجود، وكانكم تلوجوا في لبسه راس العام حاجة تكون سواري ومزيانه وتكون كيف كيف فيها هكا الحاجة اللي كي تلبسها تلقى روحك عندك البرستيج المزيانه، تلقاوه زاده موجود باسعار ياسر ياسر raisonnables. انه اليوم نفكر موجود على ذمتكم promotion من 30% حتى ل 70%، bien sûr 70% على ثالث article تاخذوه. تنجموا توا تدخلوا tout de suite على ال page فيسبوك سترانو وتلقاو فيها les articles الكل اذا كنت تحبوا تعديوا commande. نفكر برقم التليفون على ذمتكم 29 539 300، 29 539 300. الكادوات وينهم؟ الكادوات وينهم؟ العشية في Time Out كيما العادة تلقاو bon d'achat على ذمتكم للربح. كيفاش؟ Bien sûr التفاصيل تدخلوا tout de suite على ال page فيسبوك راديو Cap FM وتعملوا طلع على ال live وتحاولوا تتاڨيو اصحابكم، تحاولوا تبارتاجيو ال live قد ما تنجموا. donc نفكر انه اي article باش تاخذوه باش تلقاو عليه promotion من 30%، l'article الاول، l'article الثاني عليه 50% و l'article الثالث عليه 70%. ونفكر سترانو اللي تدخل لها كاين خارجه داخله انت وصغيراتك راك باش تلقى كل شيء في بلاصة واحده. علاش تاخذ ولدك من البلاصة هذيك وبنتك من البلاصة هذيك وانت من بلاصة اخرى؟ في adresse واحدة نجتمعوا العائلة الكل ونخرجوا بحاجة ياسر مزيانه. نذكر انه سترانو راهي bonne qualité بالنسبة ل les articles، بالنسبة ل les tissus، حاجة ياسر ياسر حلوه، موجودة في كامل تراب الجمهوريه، كيف كيف في مختلف المناطق والولايات. هذه هي سترانو. سترانو تتمنى لكم عام مبروك. مش سترانو كهو.